عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين تذكر جيران بذي سلمي ما زجت دمعا جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كرمتي وأغمض البرق في الظلماء بإيممي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما لعينيك إن كنت تفهمتا وما لقلبك إن كنت تستفق يرمي أيحسب سوء أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرب لولا الهوى لم تدرك دمعا على طلبي ولا أردت لذكر البان والألم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نعم سار طيف من أهوى فرقني والحب يعترض لذاتي بالألم يا نائمي في الهوى عذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك للخلق كلهم عادتك لي لا سيري بمستتر عن الوشاة ولا دائمي منحسبي محمد المسألة إن لست أسمعه إن المحب عني مذهلي في صممي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك للخلق كلهم إني تاهمت نسيع الشيب في عدلي والشيب أبعد في نصح أريد همي فإن أمرتي بالسوء ما طلا من جهلها بنذير الشيب والهرم ولا تسمير الفعل الجميل قراء ضيف على ما برأس غير متشمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتيم ولي مراد جيما من غوايتها كما يراد جيما والخيل بالنجوم فدا ترم بالماء في كسر شهرتها إن الطعام يقاوي شهوة النهيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حيث لم يدري نفس ما في الدسم وخشيت سائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخلق كلهم واستفرغ دمع من عين قد امتلأت من المارب والزمن يدمي وخالف النفس ما شيطان وسيما وعينهما ما حظى كد سفتهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخلق كلهم ظلمت سنة من أحيا الله لا إله أن اشتاقت قدم الله من ورمي وشتى شغابي أحشاها هو طوى تحت الحجارات كشفا مطرا فالآدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ورواتته الجبال الشموع من ذهب عن نفسي بفارها أيام شمام وأركان زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تدعو للحسام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعثمان ذي الكرم سعد سعيد زبير طلحة وأبي عبيدة وابن عوف عشير الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaikum Assalam Rahmatullah. Next call letter number C.